السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنخرجوا من الكوزينة وغادي نمشيو نتهلاو في راسنا شوية، خصوصا بالنسبة للناس اللي كيخدموا هاد ال domaine ديال الحلويات او لا الطياب او لا الطبخ، سواء كان المغربي والعالمي. صراحة ملي كنخدموا شي commande كنكونوا عيانين وكنكونوا حالتنا حاله، يعني كنكونوا مسخسخين. هنا اليوم غن partager معكم واحد التجربة ديالي مع الحمام البلدي اللي هو السبا. المهم بالنسبة للبنات هنا هذا لواحد الحمام السبا اللي في قنيطره. الناس ديال قنيطره كنصحكم بزاف بزاف تمشيو لهذا الحمام. صراحة ماشي اشهار ماشي حتى حاجة، وانما غير تجربه شخصية حبيت ن partager ها في قناتي، حيت هذا الشيء عنده علاقة نيت يعني بالعناية يعني بصحتنا. المهم بالنسبة لهذا الحمام البنات صراحة غزال كيستاهل، وقلت علاش لا ن partager ه في قناتي. يقدر يكونوا البنات هنا في قنيطره كيقلبوا على السبا يكون زوين ويكون سخون ويكون كيستاهل فلوسه. صراحة قلت علاش لا نشارك علاش لا ما نشارك معكم تجربتي. بالنسبة للبنات هنايا راه صورت لكم هاد la vidéo بعد ما خرجت انا من الحمام البلدي. صراحة حمام بلدي على حقه طريقه بوحدك، خصوصا حنا هاد الظرفية ديال الكوفيد او لا ديال الاوميكرون، يعني صعيب باش تمشي للحمام اللي كيكون يعني مخلط. هنايا قلت علاش لا نمشي نتهلا في راسي شوية و même temps ن partager تجربتي مع البنات اولا العيالات اللي بغاو حتى هما يجربوا هذا الحمام. المهم البنات هذا الحمام ملي كتدخلي كيتهلاو فيك مزيان. اول حاجة تبارك الله عندهم الحمام بلدي متيول غزال، يعني مريح، كت relaxer ي، يعني كتنساي داك التعب اللي مثلا الا كنتي خدامه كتنساي داك التعب ديال الخدمة. وحتى البنيتات اللي عندهم ما شاء الله يدهم غزاله صلاة على النبي. بالنسبة للحمام راه فيه ال gommage بالاعشاب، وفيه يعني كتكسل لك البنت كاملة، يعني كتكسلي عادي بحال الحمام العادي ديال البلدي. وفي الاخر يعني كيغسلوا لك شعرك، تيتهلاو فيك. المهم انت ما كديري حتى حاجة، ملي كتدخلي كتعيشي بحال الاميرة حتى كتخرجي بالصحة والسلامة. صافي في الاخر راه كيعملوا لك واحد le massage اللي هو relaxant. صراحة ال massage relaxant ولا الطيابه ولا ال gommage داكشي ما نقولش لكم، ماشي يعني مجاملة وانما شهادة حق. هادشي اللي كاين صراحة يديها غزاله كتعطيك الخاطر وما شاء الله. راه انا صراحة بقيت فيه ساعة وربع. المهم كل واحد وعلى حسب، كاين اللي كيبقى اكثر، ولكن انا ساعة وربع ما شاء الله راه خرجت الحمد لله راضية واللهم لك الحمد. داكشي top du top. بالنسبة للثمن 100 درهم البنات، لا غلا على مسكين الحمد لله. بالنسبة للبنات ال massage relaxant راه كتعملوا لك من راسك، يعني في شعرك في الذات ديالك كاملة حتى رجلك. صافي بعد ما كتخرج البنات راه كيقدموا لك واحد اتاي سخون، والمهم كتجلسي حتى كتلبسي حويجاتك وخلاص. ديك الساعات الا بغيتي ديري brushing، بغيتي تهلاي في البشرة ديالك، الا بغيتي soin visage، راه المهم راه داكشي بال rendez-vous، خاصكم ضروري ت réserver يو قبل ما تمشيو، باش ما تمشيوش تلقاو الدنيا عامرة وتضطروا انكم تسناو. هادشي اللي بغيت نقول لكم. المهم هانتوما البنات راه كتشوفوا هنا ال centre كان عامر، داكشي باش ما صورتش بزاف، ما عطيتوش الصراحة حقه في التصوير، ولكن المهم راه قربت لكم يعني وريتكم شنو فيه. صافي البنات. المهم بالنسبة للاثمنه راه غنخلي لكم واحد الكتالوج اللي في الاخر راه فيه الاثمنه ديال بعض الحويجات، mais الا بغيتو تسولوا على الاثمنه ديال les soins وداكشي اتصلوا بهم في numéro التليفون، هما يعطيكم الاثمنه. حيت vraiment كنت زعما غادي نقول لكم الاثمنه، mais السيدة كانت مشغولة وال centre كان عامر، وانا حتى انا كنت مزروبه الصراحة. داكشي باش صافي يعني اضطريت انني نحط لكم غير الكتالوج. المهم البنات هذه هي تجربتي مع السبا، كنصحكم اللي بغات تهلا في راسها تمشي. صراحة هاد ال centre راه باقي جديد، يعني يلاه ما كامل حتى شهر باش تحل، وزوين ويستاهل. وحتى العرايسات كنصحكم بزاف تمشيو ليه، حيت vraiment عندهم كل شيء، عندهم الحمام، عندهم pédicure، ال manucure، عندهم soin de visage، عندهم soin du corps. المهم ملي غتمشي غادي تخرجي ناضيه ان شاء الله وراضيه. وعندهم حتى البنيتات professionnelles ما شاء الله، زعما بنيتات غزالين، لا المعاملة ولا يعني les produits باش كيخدموا، la qualité ديال les produits، ce sont des produits professionnels والحمد لله. وكاين le choix. المهم عجبني فيه بزاف النقا والمعاملة و la qualité، يعني كلشي عندهم زوين. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ان تجربتي يعني تستافدوا منها. وبالنسبة للبنات والله العظيم لقيت فيه الناس جايين من سلا ومن الرباط، يعني ما شاء الله، يعني راه معروف. بالنسبة للسميه ديالو راه غادي نخليها لكم، هو سميتو le centre beauté روجا. المهم نتوما دخلوا للانستغرام راه تلقاو فيه معلومات، دخلوا la page فيسبوك راه تلقاو فيه معلومات. بغيتو تعيطوا تسولوا على شي حاجة سولوا، صراحة مولات المحل حتى هي ما شاء الله غزاله، والله يكمل عليهم بالخير والله يوفق الجميع والله يسهل على الجميع. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل. علاش لا عجبتني شي حاجة وفي نفس الاطار ديال ال domaine ديالي غن partager ها معكم، حيت بزاف العرايسات كيجيو عندنا ياخذوا traitement وتيسولونا، قلت علاش لا تستافدوا معنا.